عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في مطبخ سيام أم عمران. كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله نشارك معكم الكيكة ديال المول العجيب اللي كتجي رائعة لا في المذاق لا في الشكل، كتحضر بسرعة ومكونات اللي بسيطة، وغنحضروا مع واحد الكريمة كذلك اللي كتجي لذيذة بزاف. غتابعوا معايا الفيديو من الأول حتى الآخر باش تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. بالنسبة للمقادير ديال هذا الكيك، عندي 2 كيسان من الدقيق الأبيض اللي كيوزنوا في كل كأس 150 غرام، كذلك كأس من الحليب، كأس إلا ربع من السكر الخشن، والسكر كيبقى على حسب الذوق، وكأس إلا ربع من الزيت النباتي، كذلك ساشي من الفانيلا اللي كتوزن 7 غرام، 2 خمارات حمرات اللي كيوزنوا كذلك 14 غرام، رشة ملح، ليمونة اللي كنكونوا حاكينها، وكذلك 2 بيضات اللي كيكونوا على درجة حرارة المطبخ. هادو هما المكونات اللي عندنا في هاد الكيكه، مكونات اللي بسيطه وسهله. والمول العجيب اللي كيكون مدهون بالزبده وكنكونوا راشينه بالقليل من الدقيق. دابا ان شاء الله كنجيب واحد الاناء، كنوضع اول حاجه وهو البيض اللي كيكون على درجه حراره المطبخ، من بعد ان شاء الله كنضيف واحد الرشه ديال الملح اللي كتكون ضروريه في الكيك، وكذلك ساشي من الفانيلا اللي كتوزن 7 غرام. والفانيلا راه كيتواتى مع الحامض كيعطي واحد المذاق اللي رائع في هذا الكيك، وكأس الا ربع من السكر الخشن، وكما قلت لكم السكر كيبقى على حسب الذوق. دابا ان شاء الله غادي نخلطو بالخلاط الكهربائي حتى كيولي اللون ديال البيض مائل للابيض وكيتضاعف الحجم ديالو. من بعد كنضيف كأس الا ربع من الزيت النباتي، وانا كنحرك في نفس الوقت. هاد المره ان شاء الله غادي نحركوه غير بالخلاط اليدوي. وكنضيف كذلك كأس من الحليب اللي كيكون مملوء، وكنضيف كذلك قشور حامضه في هاد الكيك اللي كيعطي واحد المذاق اللي رائع وكيتواتى مع الفانيلا والحليب. من بعد كنضيف الدقيق، الكأس الاول من الدقيق اللي كيوزن 150 غرام، كنضيف دوك 2 خمارات حمرات اللي كيوزنوا 14 غرام. ممكن الخمارات تضيفوهم حتى الاخير، انا وضعتهم مع الدقيق. كنخلطوا داك الدقيق مزيان. من بعد كنضيف الكأس الثاني اللي كيكون مملوء. هاد الكيكه زدت 2 كيسان من الدقيق الابيض، والدقيق راه كيبقى على حسب النوعيه، كاين شي دقيق اللي كيتشرب وكاين دقيق اللي كيبقى، نتوما عينكم ميزانكم. الا بانت لكم الكيكه باقا خفيفه ممكن تزيدوا دقيق، ولا بانت لكم هي هذيك كتكتفيو بداك القدر اللي عطيتكم. وهذا هو الشكل الخليط اللي حصلت عليه، خليط اللي ما كيكونش خفيف وفي نفس الوقت ثقيل. من بعد ان شاء الله غادي نفرغه فوق المول العجيب اللي دهنته بالزبده ورشيته بالقليل من الدقيق. الفرن راني مسخناه من قبل. من بعد ان شاء الله غادي نوضعه في الفرن، وكنقص درجه الحراره، يعني كتكون النار اللي مهيله حتى كطيب الكيكه على خاطرها وكتنفخ وكتجي كيكه اللي مزيانه. ومن بعد ان شاء الله كنهبطها لتحت غير تحمر وكنخرجها، وانتم تشوفوا الشكل ديالها من بعد ما خرجتها من الفرن. راه ما كتاخذش وقت اللي كتير. وهذا هو الشكل ديال الكيكه من بعد ما خرجناها من الفرن. راها كتجي هشيشه بزاف وكتجي رطبه وكتجي كذلك محمره من كل جهه. دابا ان شاء الله غادي نقلبها فوق اناء التقديم، وغادي تشوفوا معايا الشكل ديالها من بعد ما قلبتها. راه كتجي رائعه ما شاء الله. صراحه هذا المول العجيب كيعطي واحد المنظر اللي زوين لهذا الكيك. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نحضروا الكريمه ديال هذا الكيك هذا اللي غادي نوضعوا ان شاء الله في الوسط. دابا ان شاء الله بالنسبه لهاد الكريمه او المقادير، عندي نصف لتر من الحليب اللي كيكون بارد، كذلك قشور حامضه اللي كتكون محكوكه، كذلك فلور اللي كيكون عادي، ساشي من الفانيلا اللي كتوزن 7 غرام، 2 ملاعق كبار من كريم باتيسير بنكهه الفاني. ممكن تعوضوها بالنشا واخا الكريم باتيسير كيعطي واحد المذاق اللي زوين، وكذلك 2 ملاعق كبار من عصير الحامض. والسكر كيبقى على حسب الذوق، اللي ما كيبغيش المذاق ديال الحامض عوض الحامض او عصير الحامض تعوضوه بالفلون ديال الفانيلا.
راه كذلك كتجي واحد الكريمه اللي زوينه بزاف والاذواق كتختلف. دابا ان شاء الله كنوضعوا جميع المكونات فوق داك الحليب البارد. من بعد ان شاء الله غادي نخلطوهم مزيان حتى كيذوبوا جيدا، ومن بعد غادي نوضعها فوق واحد الكاسرونه ونوضعها فوق نار اللي كتكون مهيله، وانا كنحرك في نفس الوقت، يعني ما نغفلوش على هاد الكريمه، ضروري عينينا تكون معاها وحنايا كنحركو في نفس الوقت، يعني التحريك اللي كيكون مستمر. من بعد ان شاء الله باش تجينا واحد الكريمه اللي ما كتكونش خفيفه وفي نفس الوقت ما كتكونش ثقيله، غير كنحسوا بداك الحليب بدا كيطلع دوك الفقاعات وكنطفيو عليها، وانتم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا الشكل النهائي ديالها من بعد ما زولتها من فوق النار. وهذا هو الشكل ديالها، يعني كريمه اللي ما كتكونش ثقيله وما كتكونش خفيفه. وشوفوا تبارك الله المنظر ديالها كي كيبان، وصراحه الكريمه راه كتجي خطيره في المذاق. دابا ان شاء الله غادي نوضعها مباشره في وسط داك الكيك ديال المول العجيب، وكنخليوها حتى كتبرد على خاطرها. دابا مع الجو بارد يعني كتبرد بسرعه، ما كتاخذش وقت اللي كثير. ولا كان الحل سخون كتخليوها غير تدفى واحد شويه، من بعد كتوضعوها في الثلاجه حتى كتبرد وكتقدموها بالصحه والراحه. وهذه هي الكيكه ديال المول العجيب، راها كتجي رائعه الصراحه، لا في المذاق لا في المنظر، وكذلك بنكهه الحامض كيعطيها واحد المذاق اللي لذيذ بزاف. وهذا هو الشكل النهائي من بعد ما زينتها بقطعه من الحامض وكذلك اوراق النعناع، راه كتجي زوينه بزاف. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتجربوها بهذه الوصفه، راها من الوصفه الصراحه اللي كتستحق التجربه. دابا ان شاء الله كنقول لكم بالصحه والراحه، وفضلا ما تنسوش تشتركوا في القناه باش دائما توصلوا بجديد الفيديوهات وكذلك جديد الوصفات وتكونوا اول مستفيدين. وكنقول لكم بسلامه، فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.